اهلا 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 اهلا. اهلا. I love AI. Do you use AI? Absolutely. Do you use ChatGPT? Do you know ChatGPT? I love ChatGPT. I love it. مقالة ماذا؟ الذكاء الاصطناعي. دعوني أيضا أقول إن من الشباب الجزائري هناك لدينا شاب جزائري من الأوائل المخترعين لشات GPT، هو الأستاذ فؤاد بوسطوان، هو أحد الشباب النابغين، ويمكنكم الاطلاع على يعني سيرته في هذا المجال، في مجال اكبر مشكل دابا في المغرب هي ان 70% تقريبا ديال المغاربة لحاسه. المهم الا ما كنتيش منهم partager الفيديو وريح تفهم الموضوع. تخيل معايا صاحبي او العالم كامل عاق باللي المغاربة هما مصدر ديال التفاعل ومصدر تيطلعوا اي واحد براني عزيز عليهم براني. مثلا انا ولد البلاد القى مثلا 40 مليون دخلوا ال profil ديالي شافوه، ما داروش j'aime، ما داروا حتى شي حاجه، عاد تيشوفك ما نعرف، فهمتي ولا لا؟ في الوقت اللي كتلقى واحد مثلا برازيلي كيجي كيقول لهم او مرويكو لا لا لا. كلامك على صواب السي محمد. كيجبدها شوية المغرب وضرب شي توني ديال المغرب وكذا، كتلقى الفيديو ضارب عنده 60 مليون و les likes والحماق وتيتابوناو عنده. فهمتوني كيفاش؟ تيجي شي واحد من العروبة، من دوك السعوديه، الامارات، الخليج، ولا مصري ولا منين ما كان، المهم انا ما عندي عداوة مع حتى شي واحد، كنوصل واحد الفكرة وصافي. كيقول مثلا او المغرب سماه زرقاء، إيه الشجر عندكم اخضر. يا خرا شنو هذا؟ فهمتي؟ يقول لك شي حاجة بحال هكا كتجيك غريبة وتقول لي like و partager و راه الحماق اصاحبي، انا ما بقيتش نفهم والو في المغاربة بالرجوله. تيجي شي واحد مثلا رومي عينيه زرقين وعينيه راسو زعر ولا شي لعيبة بحال هكا، او طاجين مراكش اخت بنين كدا كدا، فهمتي؟ كتلقى فيديو تفرقع عنده الحماق اصاحبي. هذيك هي المغاربة راه هادشي اللي كديروه. انا بالرجل بحب الوطنية وبحب البلاد وبالغيره ديالي على ولاد البلاد وبنات البلاد، ما كيعجبنيش هاد الديكور الا كنشوفو بالرجوله. بغيتي تسيبورتي ولد بلادك، ما كنقولكش سيبورتيني انا ما فهمتي. انا واخا يكون عندي 10 ديال les abonnés، فهمتي، هادشي راه ما كنربح منه والو. المهم الا بغيتي تسيبورتي ولاد بلادك، شي مرا مسكينه كدير الخياطة، شي دري مسكين كيدير الطبخ، كيدير ال fitness، شي حاجة بحال هكا، partager شي واحد اللي خصو يتعاون. اما داك اللي كيجي يضحك عليك بجوج كلمات وترجع لبلادو رابح على ظهرك الفلوس و les collaborations والحماق، هذاك بلاش. باش نكونوا مفاهمين، انا عندي expérience، جيت مثلا لهنايا لهولندا، دوزت فرنسا، روسيا، اوكرانيا، دوزت الحماق. ديما كنمشي لشي بلاد مثلا كنت ندوي بالروسيه، تتوقف على شي واحد ты знаешь говоришь по-русски да، تيشوف فيك او يا كلوب طاط، تيهضر معاك، فهمتي، غادي يدوي معاك بالروسيه بحال ما كاين والو، ما يدخلكش لراسو. حنا لا، المغاربة الا شي واحد قاوري عينيه زرقين وشعره زعر كيقول لك مثلا السلام عليكم، كي داير لاباس، كيدير لك هذيك التوبيته ديال زعما راني كنعرف جوج كلمات عربية، تيبقاو يمجدوه والفيديو ديالو كيوصل مليار. ترى الحماق، واش كذبت في هذا الشيء؟ راه ما يمكنش اصاحبي، راه ولينا كنشوفوا شي حوايج تافهين اصاحبي، راه ما بقاتش داك فهمتي، داك الروح الوطنية ودوك عزه النفس في المغرب وداك الشخصية والكاريزما اللي كانت شحال هادي، فهمتي. حنا راه مغاربة، ما خصناش ندلاو لشي.